نتوما شعر سميه، حيدي سميه القراص، حيديه حيدي الفليل هكاك. هانتوما انا نجربها معاكم. ديري حتى تكوني غادا للحمام عاد ديريها. دوري هنا تشوف، شوفوا شعرها ما تلقايش فيه الفراغات، هانت ما تلقايش الفراغات في الشعر. شوف هزيش وجهك هكا. سلام خوت الخواتات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين اموركم مزيان؟ تنتمنى تكونوا على خير وبخير وباحسن الاحوال. الميمات الغاليات، ها انتم معنا غادي نصور لكم اليوم هذا الفيديو هذا، غادي نحطو لكم على تساقط الشعر. تساقط الشعر كي تيطيح على الشعر بزاف. انا تندير واحد الوصفة اللي زوينة وخطيرة. شوفوا انا نزيد لكم وتشوفوا، شوفوا الشعر فين واصل ليا انا حتى الحجباني. ها شفتوا المسافة اللي بين حجباني وشعري غير هاد شوية هذا. ها انتم شفتوا بثلاثة المكونات راها خطيرة وزوينه. لا عندكم هاد المكونات راه يكونوا موجودين عندكم. تصوروا الشعر تيولي قوي ما تيبقاش يتساقط. عرفتوا واحد الوصفة اللي زوينة، قلت علاش ما نشاركهاش معكم. تنديرها انا، تنديرها السمية. هنا نوريكم شعر السمية وتشوفوها. نتوما شعر السمية، حيدي السمية القراص، حيديه حيدي الفليل هكاك. هانتوما انا نجربها معاكم، ولكن هاد الوصفة باش زوينة راه واخا هاد الوصفة هادي راه تكوني غادا للحمام عاد ديريها. دوري هنا تشوف، شوفوا شعرها ما تلقايش فيه الفراغات، هانت ما تلقايش الفراغات في الشعر. شوف هزيش وجهك هكا، شريت الشعر سميه راه ما تلقايش الفراغات في شعرها. المهم هانتوما هذا هو شعرها قوي تبارك الله. انا قلت علاش ما نشاركاش معكم. دوري سميه، هانتوما جربوها راه الشعر ديالكم ما يبقاش يتساقط. عندنا البنات هنا هذا اليازير، اليازير اكليل الجبل، كاين اللي تيقولوا اكليل الجبل. المهم عندنا هنا 7 القرنفلات، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 ها 7، 7 القرنفلات ما تفوتوهمش. القرنفل راه ريحتهم جدا. وهذا عود القرفه، يعني اللي ما بغاتش ديرو في الماء ديرهم في القرعة ديالها ديال شامبو اللي تتغسل به قط الشعر. كونوا اكيدين تساقط الشعر ما يبقاش لدرتيهم واخا غير في شامبان. دابا شنو غادي نديرو؟ غندوزو نديرو كاسرونه ديالنا فيها الماء وغنديرو فيها هاد المكونات بثلاثة. نحطو هذا هكا، فهمتوني، عريش واحد، وغنديرو هاد العريش ديالنا القرفه ها هو، وهاد القرينفلات ديالنا. وهنا غنعمرو الماء بالكاس، غنعبرو 2 كيسان الماء. جوج كيسان الماء ها. لا بغيتي تكتري كتري ماشي مشكل، صافي 2 كيسان كافيين. هنا شعلنا عليهم البوطه، نقصوا عليهم البوطه ونخليهم يغلاو ونغطيوهم بشي حاجة. غنغطيوهم بشي حاجة هكايا طبيسي اللي عندك غطي به وصافي، وخليهم باش هذوك البخار يبقاو فيهم ما يخرجوش للهواء، ضروري يبقاو فيهم داك البخار. المهم انا درت عليه الطبسيل، انا نقلب على شي غطايه نديرها يطبخوا. البنات انا حيدت للطبسي حيت ما مغطياش كاملة، حيدتو درت هاد الغطايه راه قولوا لي صافي راه غلا. دابا غنشدو غادي نصفيه في شي حاجة وغادي نديرو في شي بخاخ. البخاخ اختاريت هذا، انا ما عنديش بخاخ، كان عندي طارت له بحال هادي، ودابا هذا عيد ديال الموارد كان عندي خوات وكنت غسلتها وخليتها فيها رشه زوينة يعني ما تضيعش، صافي خليتها لشعري تندير فيها هاد الوصفة هادي. المهم البنات غنطفي عليه دابا البوطه ونخليه يبرد، وغنديروه هنا في بخاخ ونوريكم الطريقة كيفاش تستعملوه لشعركم. يلا عيبقاو معنا حتى لاخر فيديو. والبنات اللي وصلت معايا هنا هنا في الفيديو ما تنسانيش من لايك وتضغطي على الجرس باش يوصلك الجديد وتستافدي انتي وصحاباتك وخواتاتك. المهم ها نتوما معنا، وشكرا على التعليقات ديالكم وشكرا على اللايك ديالكم، الله يحفظكم ليا. جبت هاد الكاس غنصفي فيه، ها هو ديك الوصفة ديالنا صافي، غنبقى نصفيها هكا بشوية ونوريكم حتى شحال خرجت لينا. تديروا صفاي صافي تصفيو، ها هي شو كيطلق هذاك القرفه. وهذه دابا غنشدوها غادي نديروها في هذا البخاخ هذا. وصافي. وغندوزو نطبقوا الوصفة على شعرنا. غتصاوبها ليا سميه بنتي. انا درتو في هاد الكاس الزاج، ما تصفيوش شي حاجة ديال الميكا حيت تيتبخر، ما تيبقاش فيه هذيك النتيجة اللي عطلق لك شعرك، تيولي البلاستيك تيطلق فيه. دابا انا ما نبغيش نديرها هنا، خليته يبرد شي شوية مزيان. درتو في هاد الكاس الزاج حيدتو من الكاسرونه باش يبرد ليا، حيت دابا انا غدا الحمام بغيت نصاوبها بالليل تثبت ليا في شعري. واللي بغات تخليها غير ساعة نص ساعة تخليها، انا نبيتها في شعري. غنعطي لسميه تطبق ليا الوصفة على شعري. شو اللون ديالو كي تيولي بحال لون القهوة ولا سريعة الذوبان ولا قهوة اللي تيطيبوا. المهم حتى اللي فيه الشيب تتبقى تيزول شوية، تيبقى لونه يتبدل، ما تيبقاش بيض، تيولي لونه بحال ال marron. بهاد الوصفة هذه عرفتو راه واعرة. شو شعر سميه شحال كحل، انا راه حيت تنصبغو. المهم حنا دابا نديرو شعري وابقوا معنا حتى اخر فيديو. خوتي اول حاجة نبداو بها هي مشط الشعر. هاي سميه تتمشط ليا شعري، غتسرحوها باش نوريكم. ها نتوما البنات راه قلت لكم هنا شعري انا راه واصل ليا حتى لحجباني، ما نقولش لكم على ها. انت شدي سميه هكا، شدي هكا باش عاد تطبقي ليا. شوفوا الشعر البنات كي تيخلف لك الشعر ملي تدير هاد الوصفة. ها نتوما شفتوا الشعر واصل ليا حتى لحاجبي انا. ها شفتوا الخلفة فين زايدة. ها نتوما عندي الخلفة، ما عنديش الجبهة. يعني هاد الوصفة شعرك تينبت لك الشعر قوي، ما تلقيش عندك الفرقة ها في شعرك ولا خاوي ولا شحال، شعرك تيبان قوي. ها نتوما شوفوا كيبان داير هكا. شدي ديري بحال اللي خوتي الشعر. تتفرقي تتبقاي ديري تعاودي باش كتفرقي جوج، تتبقاي ترشي هكا، كتبقاي ترشيها. فزقوا شعركم من الجدر ديالو. من جميع الجوايج اللي انت عارفه عندك خاويين. عرفتوا البنات صدقوني راه تتجي هاد الوصفة خوتي من هاد البلايص هزي الفوق ورشيها سميه باش يبان البنات من هنايا خوتي. ها نتوما شوفوا هاد الوصفة هادي تنطبقوها لكم على شعرنا، ماشي على حقنا درناها وريناها لكم ومشينا. ضروري تطبقوا الوصفات اللي تيدير بنادم لوجهه ولا شعره قدامك، كنتي تتشوفي يعني تتعرفيها راه ما مضراش. اللي دابا تتوريك وصفه عيت تتوريها لك وانتي تتمشي تطبقيها، ما تتبانش لك راه دارت وقافه عاوتاني، ما تتبانش لك راه دارتها لشعرها ولا شي حاجة. اللهم انت طبقي. ها انت فرقي هنا ورشي ليا هنا سميه لداخل باش الشعر كله ينمو. شتي عاوتاني اختي قلبي راسك، بقاي عاوتاني ترشي عاوتاني من الجدر من التحت من الكفة. هاي تكمل سميه ورجعوا معاكم. هانتوما خوتي رشوا مزيان. هانتوما كيف ما قلت لكم، ها هنا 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 الجدوره. هنا دابا القصة من لهنا هكاك سميه هكاك. شتي اللي عندو البنات ينفعوا. الله يخلي لكم وليداتكم حتى نتوما. حيدي هادي سميه وصاوبي هاد الجهة. شتي ماما راه نايضه لهاد الخلاف كيف ما شفتو. الخلفة نايضه ناضي. المهم من الكفة لتحت الكفة ديالك ولا كلشي خصوك ترشيه مزيان، تيعجلك حتى الجلدة ديال الشعر ما تتبقاش تضرك. القرفه تتقصح لك الجلدة. ماما عاوتاني نايض اللي عاوتاني خليتيه لتحت. وحنا دابا حنا كملنا، وما تنتمناو تجربوا هاد الوصفة الشعر، راه شعركم ما يبقاش يتساقط لكم، غيولي شعركم قوي والخلفه كلشي اللي عنده فراغات في الشعر غادي ينوض فيهم الشعر. وها نتوما خوتي هنا غادي نخليكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوناش من les likes و les abonnés، التعليقات ديالكم زوينين. يلا بسلامه، تهلاو في راسكم.